بدأت الحروب البونيقية الأولى بسبب التنافس التجاري والسياسي بين روما وقرطاج، خاصة حول السيطرة على جزيرة صقلية. امتدت الحرب لعدة سنوات وانتهت بانتصار روما، لكن هذا لم يكن نهاية الصراع. الحروب البونيقية الثانية بقيادة القائد القرطاجي الشهير حنبعل تعتبر الأكثر دموية في تلك الفترة. حنبعل قاد جيشا ضخما عبر جبال الألب في مناورة عسكرية مذهلة، وحقق انتصارات مذهلة على الرومان. رغم ذلك فشلت قرطاج في تحقيق النصر النهائي. أما الحرب البونيقية الثالثة فقد كانت بمثابة حكم بالإعدام على قرطاج، إذ تم تدمير المدينة بالكامل على يد الرومان.